بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في كل وقت وفي كل حين. ما زلنا في احتفالنا بالمولد النبوي الشريف طوال هذا الشهر العظيم المبارك، وقراءة في كتب التراث العظيم الفخيم لساداتنا السادة الصوفية رضوان الله عليهم أجمعين، وكتب الموالد الشريفة اللي كنا كتبنا جزء منها زمان من كام سنة كده على بعض المواقع على النت عشان الناس تقرأ وتعرف وتشوف مدى جمال كتب الصوفية ومدى جمال كتب الموالد الشريفة، وإزاي كانوا الناس زمان بيحتفلوا دائما أبدا بالمولد النبوي الشريف، سواء بقراءة كتب الموالد اللي هي سيرة مختصرة، أو بالمديح والإنشاد والابتهالات وغير ذلك. الكتاب اللي هنقراه النهاردة احتفالا برضو بالمولد النبوي الشريف كتاب جميل جدا جدا جدا، اسمه النعمة الكبرى على العالم في مولد سيد ولد آدم للإمام ابن حجر الهيتمي. الإمام ابن حجر الهيتمي رضي الله تعالى عنه وأرضاه من السادة الصوفية الكبار جدا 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 في عصره. هو شهاب الدين أبو العباس أحمد بن محمد بن علي ابن حجر الهيتمي السعدي الأنصاري نسبا، الشافعي مذهبا، الأشعري عقيدة، الأحمدي طريقة، من أتباع سيدنا أحمد البدوي رضي الله تعالى عنه وأرضاه. اتولد في رجب 909 هجرية بمحافظة الغربية، يعني هو أصلا مصري كان في محافظة الغربية، وقعد في المسجد الأحمدي بطنطا، مسجد سيدنا أحمد البدوي، وحفظ كتاب الله وهو صغير، واتعلم ودرس فيه لغاية لما راح للأزهر الشريف، واتعلم في الأزهر على إيد كبار الشيوخ، منهم الإمام زكريا الأنصاري الشافعي اللي هو مدفون مع سيدنا مولانا الإمام الشافعي، يعني في نفس المسجد. طبعا كلنا عارفين سيدنا زكريا الأنصاري، والسمهودي والرملي الشافعي وأبو الحسن البكري الشافعي. يعني قعد على إيد مشايخ كبيرة جدا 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 في عصره في الأزهر الشريف، وكانوا أئمة كبار جدا جدا جدا. سيدنا الإمام ابن حجر الهيتمي عشان هو متصوف عظيم وفقيه عظيم، فله كتب كتيرة جدا في الفقه، وله كتب كتيرة جدا ردود على والعياذ بالله الطوائف الشاذة في عصره. يعني له كتاب اسمه الصواعق بيرد فيه على الجماعة الشيعة وعلى سبهم للصحابة وعلى أخطائهم المتعددة في الكتاب ده. هو يعني ردود جميلة جدا جدا جدا، والكتاب مجلدين أو بيطبع برضه في مجلد واحد جزئين. كتاب جميل جدا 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 وغني بالمعلومات القيمة. وله كمان كتاب الجوهر المنظم في زيارة سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم المكرم. الكتاب ده جميل جدا، وبيرد فيه على اللي حرموا زيارة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، زي المعروف بابن تيمية اللي هو شيخ الفكر والمذهب الداعشي والعياذ بالله. فهو إمام جامع في الفقه وجامع في العقيدة، يعتبر جامع، يعني يعتبر حاجة كبيرة جدا في الفقه وفي العقيدة وفي التصوف، ورد على الناس اللي بتمثل الوهابية في عصره، ورد على الناس اللي بتمثل الشيعة في عصره. وبالتالي هو إمام جامع، إمام جميل جدا جدا جدا. حج أكتر من مرة، ربنا شرفه بالحج أكتر من مرة. سنة 933 حج حجة، وسنة 937 وسنة 940، وجاور حتى انتقاله، يعني فضل في مكة حتى انتقاله في يوم الاثنين 23 من رجب عام 974 من الهجرة، ودفن بالمعلاه بمكة المكرمة. يعني هو اتولد في مصر واتدفن في مكة، وجاور المدينة المنورة. طبعا راح بين مكة والمدينة بقى
يحج ويعتمر ويقرأ ويعلم العلم الشريف هناك في مكة المشرفة. الكتاب ده من أجمل الكتب اللي اتعملت في المولد النبوي الشريف، وللأسف الشديد برضه يعتبر من الكتب اللي ناس كتير ما تعرفهاش. عشان كده إن شاء الله نقرأه على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور وقوى هذه الأمة الضعيفة بوجود محمد سيد المرسلين، الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله نبي الأنبياء وآدم منجدل مندمج في الطين. اصطفاه حبيبا طبيبا خصوصا من بين هذا العموم أجمعين. فقال ربنا تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نوهت بمجيئه الكتب المنزلة من الحي الصمد، ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فأشارت إلى تفضيله بشمول المفضلين، ولم يتدبر ذلك بمقتضى القابلية سوى الأمة المحمديين أن لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. اختصم الملأ الأعلى في غاية مبلغ علمه، ولم يصل الأنبياء إلى بعض تعريفه برسمه، إذ كان سر سجود آدم ودعوة إبراهيم: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. نزهه مولاه عما يقول الظالمون، فقال تعالى: وما صاحبكم بمجنون. ثم أقسم بعمره في القرآن المحفوظ المصون: فتدبر حبيبي لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. ختم الشرائع بتأخيره الفاخر، وكان أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر. هنا هو أشار كل جملة طبعا يعني تتشرح في كتب، هو هنا أشار برضو للحقيقة المحمدية أو النور المحمدي: نور نبيك يا جابر. فلذا جعله في الرتبة العزمية المقدم: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. وكل حاجة في المسائل بيجيب فيها آية قرآنية أو بيستشهد بآية، وده دليل على يعني صدقه وقوته في حفظه لكتاب الله وفهمه وتدبره، وإنه أخذ نفحة من سيدنا أحمد البدوي كبيرة جدا جدا جدا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. عين أعيان الوجود ومركز دائرة العارفين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سر أسرار المظاهر وملاذ السادات الأفاخر، الذي جعل الله انشراح صدور أهل الإيمان في تحكيمه تعظيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هذا الحبيب وسيلة المذنبين. قال لنا ملقن الحجة مع التصريح والتبيين، لنعلم كيف التشبث بأزياله ونتوخى تفهيما. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. يا قرة عين العاصين، يا حبيب الله، أنت الذي نادمت الحق قاب قوسين أو أدنى، ناظرا إلى تجليه كما أراد وكيف أراد. ما زاغ بصرك وما طغى. أتراك حين ينالك وفاء عهد، ولسوف يعطيك ربك فترضى. أتنسى الناشئين لامتداحك أولي القلوب المرضى. وأنت في كل حالة ملحوظا مرفودا، لا تزال عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. هنا الإمام بيتوسل ويترجى حضرة سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم،
وبيتكلم عن ولسوف يعطيك ربك فترضى، اللي هو المقام المحمود بتاع حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. فبيتوسل وبيرجو يعني وهو مقبل على الحضرة المحمدية. وطبعا اللي بيقرأ وفاهم هيبقى يستشعر هذا المقام الشريف. أتنسى الناشئين لامتداحك أولي القلوب المرضى، وأنت في كل حالة ملحوظا مرفودا، لا تزال عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. حياك الله بما يسرك، لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة، ونصحت الأمة وكشفت الغمة، فلله درك، أنت لأمتك الضعيفة أرحم من الأب الشفيق الحميم، لقوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما، يا أمة بنبيها متفضلة، صلوا عليه وسلموا في الأولى. أمة محمد بالقطوف الدانية، صلوا عليه وسلموا في الثانية. أمة محمد بالعلوم متوارثة، صلوا عليه وسلموا في الثالثة. اجعل صلاتك على النبي متتابعة، صلوا عليه وسلموا في الرابعة. يا من تروق له الأغصان، يا من تروق له الغصون اليابسة، صلوا عليه وسلموا في الخامسة. كل العلوم من الحبيب دارسة، صلوا عليه وسلموا في السادسة. الماء من بين الأصابع نابعة، صلوا عليه وسلموا في السابعة. جاء ابن عبد الله يبشر آمنة، صلوا عليه وسلموا في الثامنة. وهو الذي في حضرة القدس قد سعى، وهو الذي في حضرة القدس قد سعى، صلوا عليه وسلموا في التاسعة. أنوار محمد في جبينه ناشرة، صلوا عليه وسلموا في العاشرة. فصل في بيان فضل مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه، سيدنا أبو بكر بيقول إيه بقى في فضل المولد الشريف؟ من أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان رفيقي في الجنة. وقال عمر رضي الله عنه: من عظم مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقد أحيا الإسلام. وقال عثمان رضي الله عنه: من أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فكأنما شهد غزوة بدر وحنين. وقال علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه: من عظم مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وكان سببا لقراءته لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان ويدخل الجنة بغير حساب. وقال حسن البصري رضي الله عنه: وددت لو كان لي مثل جبل أحد ذهبا فأنفقته على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وقال جنيد البغدادي اللي هو سيدنا الإمام الجنيد سيد الطائفة قدس الله سره: من حضر مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وعظم قدره فقد فاز بالإيمان. وقال معروف الكرخي قدس الله سره، طبعا ده من أصحاب السلسلة الشريفة وسنجده في كل السلاسل تقريبا: من هيأ طعاما لأجل قراءة مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وجمع إخوانا وأوقد سراجا ولبس جديدا وتبخر وتعطر تعظيما لمولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم حشره الله يوم القيامة مع الفرقة الأولى من النبيين وكان في أعلى عليين. وقال وحيد عصره وفريد دهره الإمام فخر الدين الرازي، طبعا الإمام فخر الدين الرازي
ده من المفسرين الكبار ومن الأئمة الكبار جدا رضي الله تعالى عنه وارضاه. ما من شخص قرأ مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على ملح أو بر أو شيء آخر من المأكولات إلا ظهرت فيه البركة وفي كل شيء. وده يعرفك السر والسبب وراء إن الصوفية بيعملوا موالد ويبقى فيها أكل وبياكلوا الكلام ده كله، عشان عارفين إن حتى الأكل ربنا بيحط فيه البركة وبيحط فيه النفحة وبيحط فيه المدد، لأن فيه ذكر وفيه مدد وبيمد الناس إنها تذكر وبيعين الناس إنها تذكر، مش عشان هما بياكلوا خلاص زي ما الناس التانية بتقول، أو عشان إن هما بيحبوا الأكل أو الكلام ده كله. لا، ده كل ده زهد، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. طبعا ما فيش دلوقتي أسير، بس في المسكين وفي اليتيم. سيدنا الإمام فخر الرازي بيقول: ما من شخص قرأ مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على ملح أو بر أو شيء آخر من المأكولات إلا ظهرت فيه البركة وفي كل شيء، وصل إليه من ذلك المأكول فإنه يضطرب ولا يستقر حتى يغفر الله لآكله. وإن قرئ مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على ماء فمن شرب من ذلك الماء دخل قلبه 1000 نور ورحمة. فمن شرب من ذلك الماء دخل قلبه 1000 نور ورحمة، وخرج منه 1000 غل وعلة، ولا يموت ذلك القلب يوم تموت القلوب. ومن قرأ مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على دراهم مسكوكة فضة كانت أو ذهبا، وخلط تلك الدراهم بغيرها، وقعت فيها البركة ولا يفتقر صاحبها ولا تفرغ يده ببركة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يعني ما يبقاش فقير لأنه خدم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوانا، وهيأ طعاما، وأخلى مكانا، وعمل إحسانا، وصار سببا لقراءته، بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين، ويكون في جنات النعيم. ده سيدنا الإمام الشافعي اللي بيقول، يعني مفيش بقى بعد الكلام ده. وطبعا الإمام ابن حجر الهيتمي كان من أئمة الشافعية، كان عمدة من عمد الشافعية رضي الله تعالى عنه وارضاه. وقال السر السقطي قدس الله سره: من قصد موضعا يقرأ فيه مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقد قصد روضة من رياض الجنة، لأنه ما قصد ذلك الموضع إلا لمحبة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. وقال سلطان العارفين الإمام جلال الدين السيوطي قدس الله سره ونور ضريحه، طبعا الإمام السيوطي زرناه وفي فيديو على القناة بمقام الشريف، وهو قصاد ستنا عائشة بنت الإمام جعفر الصادق رضي الله تعالى عنها وأرضاه. قدس الله سره ونور ضريحه في كتابه المسمى بالوسائل في شرح الشمائل، كتاب الوسائل في شرح الشمائل: ما من بيت أو مسجد أو محلة قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلا حفت الملائكة ذلك البيت أو المسجد أو المحلة، وصلت الملائكة على أهل ذلك المكان، وعمهم الله تعالى بالرحمة والرضوان. وأما المطوقون بالنور يعني جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل عليهم السلام، فإنهم يصلون على من كان سببا لقراءة مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. طبعا سيدنا الإمام السيوطي ده سيدنا النبي قال له: هات يا شيخ السنة، لما كان بيسأله في الأحاديث. وسيدنا الإمام السيوطي ده كان بيشوف سيدنا النبي يقظة، شاف سيدنا النبي أكتر من 70 مرة يقظة، واجتمع بحضرته أكتر من 70 مرة يقظة، وكان من الأبدال، يعني كان في 7 خطوات يروح يزور مكة والمدينة رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وكان
من كبار السادة الشافعية، وكان من علماء الأزهر الكبار جدا، وكان يعني حافظ 200,000 حديث، وقال إنه لو لقى حديث كمان كان حفظه رضي الله تعالى عنه وارضاه. وقال أيضا: ما من مسلم قرأ في بيته مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلا رفع الله سبحانه وتعالى القحط والوباء والحرق والغرق والآفات والبليات والبغض والحسد وعين السوء واللصوص عن أهل ذلك البيت، فإذا مات هون الله عليه جواب منكر ونكير، ويكون في مقعد صدق عند مليك مقتدر. فمن أراد تعظيم مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يكفيه هذا القدر، ومن لم يكن عنده تعظيم مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لو ملأت له الدنيا في مدحه لم يحرك قلبه في المحبة له صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم احفظنا رب العالمين. جعلنا الله وإياكم ممن يعظمه ويعرف قدره، ومن خاص محبيه وأتباعه، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا جنة ونعيما. لي نبي اسمه محمد يا مولاي، لم يزل فضله علينا، هو نبيي هو شفيعي يا مولاي، غدا من نار القوية، نور البهي من الشمس يا مولاي، خصه رب البرية، أنطق النخل بفضله يا مولاي، وله وجه مضيا، قد رقى فوق السماء يا مولاي، وارتقى سبعا عليا، نبع الماء من كفه يا مولاي، وسقى الجيش الحمية، أنفه أقنى كسيف يا مولاي، والحواجب أنورية، خده كالورد الأحمر يا مولاي، والعيون الأكحلية، شعره أدعج مثلث يا مولاي، شبه ليل أعتمية، فمه ضيق صغير يا مولاي، شبه خاتم جعفرية، جسمه أبيض منعم يا مولاي، شبه فضة أحجرية، عنكبوت عشش وخيم يا مولاي، من كفور الجاهلية، زاد شوقي لحبيبي يا مولاي، وكواني الهجر كيا، فاز من صلى عليه يا مولاي، بالرضا والجنتية، وارض عن أصحابه جمعا يا مولاي، على رغم الرافضية. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا، وأنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا أنصتوا، وأنا مستشفعهم إذا حبسوا، وأنا مبشرهم إذا أيسوا، الكرامة والمفاتيح حينئذ بيدي، وأنا أكرم ولد آدم على ربي، يطوف علي 1000 خادم كأنهم بيض مكنون أو لؤلؤ منصور، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إلى يوم البعث والنشور. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لي أسماء، أنا محمد، وأنا أحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب والعاقب ليس بعده نبي، وأنا المقفى ونبي التوبة ونبي الرحمة. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ليس بالطويل ولا بالقصير، ضخم الرأس واللحية، ضخم الكراديس، طويل المسربة، إذا مشى تكفؤا فكأنما ينحط من صبب، لم أرى قبله ولا بعده مثله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء.
وكان أزهر اللون، وشعره إلى أنصاف أذنيه، وكان في وجهه تدوير، أبيض مشرب بالحمرة، أقنى الأنف، أدعج العينين، أهدى بالأشفار، وبين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا، وأصدق الناس لهجة، وألينهم عريكة، وأكرمهم عشيرة، من رآه بداهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه. يقول ناعته لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. طبعا الحديث ده احنا شرحناه حتة حتة في 40 حديث عن وصف وجمال حضرة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. فاللي عايز الشرح بتاعه يراجع فيديو 40 حديث، هيلاقي الشرح بالتفصيل. وعن عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يخصف نعله ويخيط ثوبه ويعمل في بيته كما يعمل أحدكم في بيته. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان لا يدخر شيئا لغد. ومما اختص به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من الفضائل والكرامات منها أن آدم وجميع المخلوقات خلقوا لأجله. آدم وجميع المخلوقات خلقوا لأجله. ومنها أنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان يبيت جائعا ويصبح طاعما، يطعمه ربه ويسقيه من الجنة، اللي هو حديث أبيت عند ربي يطعمني ويسقين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم يطعمه ربه ويسقيه من الجنة. وكان يرى من خلفه كما يرى من أمامه، ويرى في الليل والظلمة كما يرى في النهار والضوء، وكان إذا مشى في الصخر غاصت قدماه فيه، لقد اختاره واصطفاه ربه، وكانت تنام عيناه ولا ينام قلبه، وكان ريح عرقه أطيب من ريح المسك، ولم يقع له ظل على الأرض، ولا يرى له ظل في شمس ولا في قمر. ملوش ظل عشان ما حدش يدوس على ظله الشريف والعياذ بالله. ولا يقع، يعني شوف حتى ربنا بيحب سيدنا النبي لدرجة ان هو بيغير يعمل له ظل عشان ما يجيش حد يأذيه في الظل. يعني حتى سبحان الله حب جامد جدا، يعني حب ملوش مثيل. ولا يرى له ظل في شمس ولا في قمر، ولا يقع على ثيابه ذباب قط. وإن الملائكة تسير معه حيث سار، يمشون خلف ظهره. ومنها أنه يجب علينا أن نصلي ونسلم عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب صلي دائم وسلم على المكرم، ما زمزم الحادي وما ترنم في ليل أظلم. يا أهل نجدي قد طال بعدي، وجد وجدي، كلما يحدو الحاد المجد نحو المكرم. سيد الخلق حسن الخلق عريب النطق، مالك الرقة حبيب الحق سر المطلسم. تشتاق روحي إلى المليح طه الفصيح، عسى به أن يبرى جريحي ويرحل الهم. أرجوك حسبي ذخرا لذنبي، تزيل كربي، يا لبي عليك ربي صلى وسلم. أزكى صلاتي في الحركات والسكنات والخطرات، في خيراتي وما ترنم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها، فتاء أبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، والآل وصحبه وسلم. ونكمل باقي هذا الكتاب الجليل الجميل، النعمة الكبرى صلى الله عليه وسلم، اللي هو كتاب في المولد النبوي الشريف صلى الله عليه وسلم للإمام ابن حجر الهيتمي رضوان الله عليه، دفين مكة المكرمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في كل وقت وحين. وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا،
واجعلنا عند حسن ظن وتحت نظر حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا تحرمنا يا رب العالمين من الاحتفال والاحتفاء بالمولد النبوي الشريف دائما أبدا في كل وقت وفي كل حين، خاصة في شهر ربيع، خاصة في يوم وليلة المولد الشريف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، واغفر لنا الذنوب والآثام، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بجاه حضرة النبي وأهل بيته وصحابته، ولا تحرمنا من مدده ولطفه وبره وشفاعته، ولا تحرمنا من زيارته، ولا تحرمنا مما أنت به عليم. اللهم ارزقنا رؤيته يقظة ومناما يا رب العالمين، وافتح لنا فتوح العارفين، وباعد بيننا وبين القوم الظالمين، وباعد بيننا وبين أهل السوء وأهل المكر وأهل الخداع وأهل السحر وأهل الأشياء الخبيثة وأهل الحسد. اللهم احفظنا حفظا يليق بكرمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، واغفر لنا الذنوب والآثام بجاهه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.